السلام عليكم العشران. يلا جينا لهاد ال marché هذا نتقداو شي لعيبات. المهم هانتوما غادي نتقداو تقريبا شي ليزيات وداكشي اللي غادي نديرو ان شاء الله. نتقداو شي ليزيات ونتقداو شي matériel صغير خفيف ظريف. وجيت لهنايا قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم هاد الخرجه هادي. ايوا بقاو معنا نوريكم شي لعيبات اللي هما زويونين. هانتوما عندنا هنايا سميتو داكشي ديال الزاج، داكشي ديال الزاج هو اللي كاين في الجهة الكيسان و الكيسان وداكشي كامل، هادشي اللي كاين في الجهة هادي. حنا نمشيو نشوفو الجهة اخرى. اما بالنسبة لهنايا فيه غير ديك مواد التنظيف، ها هما هنايا هادشي اللي كاين في الجهة، كاين مواد التنظيف. وهنا عاوتاني تيكونوا ديك الحوايج ديال البلاستيك، ديك المجوره هما اللي كاينين هنايا. وحنا تيعجبنا داكشي ديال ال électronique، شنو نقلبوا في شي حاجة ديال ال électronique، شي تليفونات شي لعيبات، شي ال électronique هو اللي تيعجبني. انا غادي نمشي نشوف عاوتاني داكشي ديال les power bank ونشوفو داكشي هاد الجهة هادي ديال العيالات. اما الجهة هادي فيها غير الخشب، الحوايج ديال الخشب ها هما، والسكان عاوتاني ها هما لهاد الجهة. هادشي اللي بان ليا في هاد القنت عندهم هاد اللعيبات ديال الديكور واعرين ها هما. ايوا هادشي اللي كاين في هاد القنت وفي هاد ال marché هذا. قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم داكشي اللي تنشوف وكذا، يعني نتوما عزاز عليا كذا وهادي. داكشي علاش قلت علاش لا ايوب ما تبارطاجيش معاهم داكشي كامل وتوريهم اش كاين. هادشي اللي كاين عشران. ايوا نشوفوها ثاني الجهة اخرى اش فيها. بالنسبة لهنايا فيها داكشي ديال البانطوفات ها هما، وهنايا عاوتاني فيها داكشي ديال سميتو ديال الوسايد، داكشي اللي كاين هنا في هاد القنت. ايوا داك المانطا الصغار ها هما عاوتاني هاد الجهة. ايوا نمشيو نتسكلو للقدام نشوفو واش كاين عاوتاني. بالنسبة لهاد الجهة فيها داكشي ديال اللاستيكات والكاسكيطات ها هما، داكشي ديال الطرابش هو اللي كاين في هاد الجهة. اما بالنسبة لهاد الجهة اللي فيها داكشي ديال الدوزان مثلا ديك ال pinces و يعني هادشي ديال سميتو ديال التريسيانات ولا يكون فيها ديك البروكات، يعني هادشي اللي كاين هنا داكشي ديال الخدمة هو اللي كاين في هاد الجهة. هنا تيكونوا ديك الكوليات البريدات، تعرف البريدات. ايوا هادشي اللي كاين في هاد القنت هذا. نمشيو نكتشفو عاوتاني اش كاين في هاد الجهة. المهم هاد الجهة تيبان ليا غير فيها غير داكشي ديال الخدمة، بحال السوارت بحال الليكات عاوتاني لهاد الجهة. هادشي اللي بان ليا الليكات هما لهاد الجهة والسوارت لهاد الجهة. هادشي اللي بان ليا. كاين واحد الجهة اخرى بان ليا فيها الخشب، غنمشيو نضربو فيها شي دويره. اما بالنسبة لهنا عاوتاني كاين هادشي ديال البلاستيك، هادشي عندهم زويون. هانتوما هادشي ديال البلاستيك اللي بان ليا عاوتاني في هاد الجهة. ايوا نمشيو نشوفو عاوتاني اش باقي كاين في القدام هنايا، نشوفو داكشي ديال الخشب. وهاد الجهة عاوتاني فيها داكشي ديال الدريات، هانتوما داكشي ديال الدريات كاين لهاد الجهة عاوتاني. ايوا هادشي اللي كاين هنايا. تنمشيو للجهة اخرى نشوفو اش فيها عاوتاني حتى هي. ايوا كما كتشوفو معنا هما الدريات لهاد الجهة، هما الدريات هما لهاد الجهة. والزوين هنايا في القضية يعني تتبقى تصور ما كاينش اللي يقول لك لا علاش تصور. كاين اللي بان ليا هنايا كاين هادشي ديال الخشب، هانتوما كاين داكشي ديال الخشب، ها هما الحوايج ديال الخشب كما كتشوفوا معنا، شي لعيبات ديال الخشب. ايوا هادشي عندهم زوين، يعني شنو نقول لكم. كاين شي ديكورات عاوتاني لهاد الجهة تشوفوهم معنا. المهم الديكورات اللي كاينين هما لهاد الجهة، كاين هاد الديكورات هادو هما لهاد الجهة كاملة، داكشي زوين ديال بصح. راه نتوما هاد الجهة حتى هي عاوتاني فيها داكشي ديال الروايح، فهمتيني كيفاش داكشي ديال الروايح. المهم العشران يلاه خدينا هادو، خدينا هاد ليزيات وخدينا هاد السيلفي حتى هي، وباقي تنشوفو واش كاين هنا عاوتاني. كاين الشارجورات هما، هادشي اللي كاين هنايا. غادي نشوفو ناخدو شي حاجة اخرى. ايوا داكشي اللي غادي ناخد ان شاء الله راه غادي نبارطاجيه معاكم. ليزيات خديناهم، السيلفي خديناه باش نبقاو نصورو داكشي مزيان. وبانت لي واحد اللعيبة هنا عجباتني مازال ما شفتهاش مزيان، غنشوفو لهاد الجهة فين كاينه. هنا عاوتاني داكشي ديال التنس، وغادي نشوفو هنا البوشيطات. حاليا مازال ما محتاجينش البوشيطه. الكاسكاش هما هنايا، les casques. هادي ديال بابجي، الناس اللي تيلعبوا بابجي ديال ال gaming. وغادي نشوف ناخدو ديك اللعيبة اخرى، مازال ما بانش ليا شي لعيبة اخرى اللي غادي ناخدها هنايا. نزيد نقلب لها الجهة نشوف، نزيد نشوف لها الجهة هادي شي لعيبة اللي تكون مزيونه باش يعني شي لعيبة اللي غتنفعنا، ماشي نشريوها ونحطها في الدار، فهمتوني كيفاش. بانت لي هاد اللعيبة هادي مزيونه بالنسبة لهاد اللعيبة هادي، ها هي بانت لي هاد اللعيبة مزيانه ناخدها حتى هي ديال التليفون. وبالنسبة لهادو الشارجورات ديال التليفون ديال الطوموبيل، هادوك اللي كديرهم في الطوموبيل تحط فيها التليفون، يعني chargeur وفي نفس الوقت تقدر تحط فيه التليفون. هذا مزيان بالنسبة للناس ديال سميتو الطوموبيل اللي تيتمشاو الطوموبيل بزاف. وكما قلت لكم غادي ناخذ واحدة من هادي، وخديت هذاك السيلفي ها هو، وخديت هاد اللعيبة هادي حتى هي اللي زياد خديتهم. و اش باقي ليا دابا؟ باقي ليا هاد اللعيبة هادي، ناخذ شي وحده تكون باقا كرطونتها باقا مزيانه، نحطو ليهم هادي، نشوفو نجبدو شي وحده من الداخل. راكم عارفين المغاربة ديالنا خصهم ضروري ينبشو. ناخذ هادي. صراحة هادشي تيفكرني في بني نصر، حيتاش كنت في بني نصر خدام في واحد ال marché، كنا كنستفو فيه هادشي ديال السلعة وكذا. ايوا هادشي اللي بان ليا العشران، ولا بانت ليا شي حاجة اخرى جديدة نشريها غادي نبارطاجيها معكم. بالنسبة للجهة ديال الساعات، بانوا لي هاد الساعات هادو زوينين، هادو هما كاينين هادو عاوتاني اللي فيهم البيكالا، هادو كاين ديك الجهة ديال الخشب. ايوا هادشي اللي كاين حاليا. هاد ثلاثة د اللعيبات مازال غندير عليهم فيديو وتشوفوهم معنا فاش نخدموهم، داكشي اللي كاين. وبالنسبة les casques، هما les casques الشارجورات خليناهم لديك الجهة اخرى. هادشي اللي خدينا اليوم غادي نمشيو نخلصو دابا. المهم الجيران يلاه خرجنا دابا، تقضينا ديك التقضيه هي عندنا في الميكا. المهم ما كنتش عوال بصراحة على هادشي نشريه كامل، ولكن ملي جيت حتى لهنايا وعجبوني داكشي وقلت علاش لا ما نشريهمش حتى هما. نمشيو دابا نشوفو الطوبيس اللي غادي يجي. غنمشي ندخل دابا ال GPS باش نشوف الطوبيس اللي تيدوز على ديك البلاصة فين ساكن انا بالضبط. ايوا وبالنسبة لهنايا كاينين بزاف ديال البلايص فين غادي تقطع.